السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتكونوا في صحه جيده ان شاء الله نتوما وعائلتكم وكاع اللي عزيز عليكم ان شاء الله. في هذا الفيديو جيت نوري لكم شنو خديت من لي سولد. كيف ما كنعرفوا في هذا التالي ديال لي سولد كيكونوا لي بروموسيون زايدين شويه الكارفور كيف ما قلت لكم. غادي نوري لكم في هذا الفيديو ماشي غير اللي شريت مؤخرا، غادي نوري لكم اللي شريت في لي سولد تقريبا كاملين. كاين شي حوايج اللي لبسناهم واللي لبستهم ولبسوهم الدراري، ما غاديش نوريهم لكم. المهم غادي نوري لكم المهم على العموم لي ماغازان لاش مشيت اللي كانوا دايرين تخفيضات زوينين. باش غادي نبدا لكم بكارفور. كارفور كانوا دايرين موان 80% على لي سولد كاملين، داروا موان 80%. كانوا عندهم حويجات الصراحه مزيانين ومازال عندهم الصراحه اللي حدا شي كارفور تمشي ليه. بحال مثلا هاد السريويل خديتو الامير مبطن سخون زوين لهاد البرد هذا غليظ وسخون، كان داير 13 اورو ناقص 80%، ما كيبقاش غالي بزاف. خديت الادم هذه خديتها له حتى في الزرق راه لبسها بعدا كما كتشوفوا. حتى هي كانوا دايرين فيها موان 80%، كانت 17 اورو 99 موان 80، بقات بشي 3 اورو فاصله شي حاجه. صراحه زوينين، جاو زوينين. خديت له الحمر والزرق وكان حتى الكري، ما خديتلوش الكري مع عنده بعدا قبل. كانوا عندهم بيجامات ديال العيالات هكا شورطات دي باردور ديالهم، كانوا هادو ب 13 اورو، بقاو غير ب 2 اورو فاصله شي حاجه. خديت منهم 3. كانوا دايرين بيجامات ديال الرجال هادو بالشورت، كانوا بقاو بشي شحال كانوا دايرين، كانوا بقاو بشي 3 اورو. وخديت لراجلي حتى وحدين اخرين بالسروال والتريكو، وحدين هكا السروال والفوق نصكم تيشيرتات زوينين صدقوا زوينين. انا فايت لبسهم وصبنتهم صراحه كاليتي زوينه. كانوا حتى هما بقاو غير بشي 3 اورو الصراحه فنين. ندمت لي ما زدتش خديت منهم. تيشيرت بحال هكا ديال الرجال حتى هو كان ب 6 اورو 99 ناقص 80%. هذه كنت خديتها قبل ما يديروا 80 صراحه، كنت خديتها ب 70%، كانت بقات ب 3 اورو شي حاجه يمكن، مبقاش فيها التيكي باش نقول لكم شحال. خديت الادم تريكويات هكا سامبل بزاف، كيف ما عارفين الوليدات الصغار كيوسخوا شحال ما كانوا عندنا ما كيكفيوناش. هذه كانت ب 7 اورو ناقص 80%. هذه بالكمام طوال، هذا نصكم، هذا كان غير ب 4 اورو 3 اورو 99 ناقص 80. هذا الامير بجوجهم خديت ليهم بزاف، مع كانوا رخاص كيبقاو ب50 سنتيم ولا خديت له بزاف. حتى هذا 80%، كلشي داروا عليه 80%. تريكوات كيف ما قلت لكم الادم صراحه فنين، شحال باش يبقاو كاع لا غلاو 1 اورو زوينين. كل واحد فيهم شحال كان داير، بحال هذا كان داير 6 اورو ناقص 80. خديت لي بات هكا كينفعونا، هادو كانوا ب 4 اورو فيهم جوج، كانوا ب 4 اورو ناقص 80 حتى هما. خديت تيشيرت هكا ديال العيالات 6 اورو ناقص 80%. خديت هاد لافيست هادي صراحه اللي كتجي زوينه بزاف، فصلتها زوينه مكتسد شوفيها زعما باش نشدوها ولا. كانت دايره 30 اورو ونقصوا منها 80 رجعت بشي 6 اورو هكاك. خديت الامير بيجامه بحال هكا حتى هي بقات بشي 1 اورو يمكن، زوينين هادو كينفعوا في البرد. هادو هما اللي كنلبس انا بزاف، الامير كيعجبوني هادو كيرتاح فيهم. كيف ما قلت لكم هادو كنت خديت منهم بزاف، هادو 5 اورو ناقص 80. تيشيرتات هاد البيجامه اللي عجباتني خديت له، لقيت جوج ما لقيتش الادم خديتها الامير.
هادو كانوا دايرين يمكن شي 13 اورو ناقص 80%. سالي ويل واخا تجي كبيره شويه ولكن سي با غراف. خديت له هذيك وخديت له هذه بيجامات هكا ديال العيالات للدار زوينين الصيف. كيبقاو بقل من اورو، كانوا ب6 اورو. هادو خديت منهم انا 3 يمكن ولا 2. هادو كانوا 3 اورو ناقص 80. الامير خديت له 2، واحدكم واحد نصكم، لا كان 2 اورو ناقص 80. خديت له هذا بالكمام، هذا نصكم صراحه كينفعوا. هادشي اللي خديت مؤخرا من كارفور، وعندي واحد الرجل كضرني في البرد لقيت هادو خديتهم 2 اورو الوحده للدار. شنو اخر من لوكلير كنت خديت هاد الكسوه هادي كما كتشوفوا. هادي في الاول ديال لي سولد كانت 25، خديتها انا ب5 اورو. زويونه هكا. هادي كنت خديتها من جيمو، كانت ب 40 اورو موان 50، بقات ب 20 اورو. هادي تجينا مع اي حاجه هكا فاش يبدا يسخن شويه الحال، زوينه تجينا مع اي حاجه. مازال هذيك هذا ما شفتوش حتى هو ب 2 اورو ناقص 80%. الامير من لال كنت خديت له هاد السبرديله هادي الامير جازوفنا، كدير 2 اورو، كانت ب 40 اورو قبل لي سولد، كانت 40 اورو رجعت ب 12 اورو. مع كنت خديت 3 ارتيكل داروا لي موان 10% سوبليمونتير. الا عجبتنا شي حاجه في لال غير نزيدو ناخذ تقاشر لي سولدي، ناخذ شي حاجه كالمهم اللي رخيصه، غيديروا لنا فاش نوصلوا ل 3 ارتيكل كيديروا لنا موان 10% سوبليمونتير. خديت هادي من بيما، من لو سيت ديال بيما، كانوا دايرين موان 30 ولا موان 40 سوبليمونتير وكانت موان 50. المهم بقات ليا ب 17 اورو او ليو د 50. بصراحه زوينه مرتاحه، جربتها لبستها غير هكا قيسه غير في الدار، مازال ما لبستهاش. هذه كنت خديتها من لو سيت، كتبقى ب 17 اورو. من اشيم مازال لي الحوايج د كارفور نسيت شنو خديت. هادو هكا خديتهم للدار، ديروا هكا على بيجامه تكون هكا خفيفه ولا ب 1 اورو او ليو دو 10. نقدروا نخرجوا هكا الا خارجين غير شي سخره هكا حدا الدار ولا نقدروا نخرجوا بهم. خديت 2، خديت داك اللون هذا، خديت بحال التريكوات هادو نفسهم، خديت منهم 3 لحقاش فيهم 2 والثالث كيعطيوه لك فابور. الا خديتيه هما ما كيفكروكش فيه، الا خديتيه في لاكاس كيدوزوك الثالث فابور، وكانوا غير ب 1 اورو او ليو د 6 اورو. هي خديت 3 ب 2 اورو. من كارفور نيت واخا مدوبلين، المهم خديت مدوبلين ماشي مشكل، نقدر نعطيهم ولا نيت يلبسهم امير. هذا حتى هو 2 اورو ناقص 80. صراحه لي بروموسيون زوينين، بحال هكا الصيف ما نهزوش الهم كاع. مع الوليدات الصغار راكم عارفين كيبدلوا، كنحتاجو نبدلوا لهم بزاف. اللي ما لقيتش الصراحه في هاد لي سولد هما السراول، ما لقيتش السراول لا ليا لا الادم. خديت له هاد البيجامات هي الامير بالشورت. هادي بيجامه وحده اخرى من كارفور بحال اللي وريت لكم الاولى. من اشيم خديت هادي كانت ب 5 اورو 99 وكانت عندي موان 20% سوبليمونتير. دوزوها ليا. هادو ديال الصباط ديال الطالون هكا باش ما يضروناش، كانوا ب 1 اورو.
خديت الامير هادو كانوا دايرين فيهم النورو 99 دازو في لاكيس غير النورو زويونين الصراحه كيجيو مفنين للوليدات الصغار وكثر في الصيف. خديت هاد التقاشر كانوا ب10 اورو رجعوا بالنورو خديت منهم يمكن 4 كنبقى كنفيتو انا وصاحبتي. خديت الادم هاد الملونات الصراحه صدقوا زوينين 60 سنتيم هادو من كارفور. هادو خديت هاد السبرديله هادي كانت رجعات بالنورو وليو 10 يورو يمكن ولا والله ما نعرف مغطين الثمن المهم بالنورو. خديت الادم هاد لي كيلوت هادو ب2 اورو 99 من اشيم. هادو من جيمو هاد التريكويات بالكم خديتهم الامير خديت له 3 بحال بحال لحقاش كانوا جوج والثالث فابور في لي سولد كانوا ب 5 اورو موان 70 وكناخذوا قول طاحوا ليا 3 ب 3 اورو صراحه الكاليتي فنه فيهم ماشي رقاق بزاف. وهادو من هادوك اللي قلت لك خديت منه اللي قلت لكم خديت منهم 3. هاد التيشيرت هذا ما عقلتش منين خديته المهم بالنورو 99 منين الله اعلم. هذا هاد التيشيرت هذا مونغو كان داير 3 اورو 99 خديت فيه الابيض والكحل. علاش خديت هاد لي تيشيرت لحقاش كانت عجبتني واحد الكسوه وكانوا دايرين الا خديتي 3 ارتيكل كينقصوا 20% سيبليمونتير. خديت هاد الكسوه هادي زويونه هكا في الصيف مع ديك السبرديله نيس بيما اللي كنت وريت لكم تجي زوينه. هادشي كله راه خصو الحديده لحقاش خليتهم كل مره كنقول اليوم غدا نصور اليوم نصور غدا نصور وعاد كتاب. هاد الكسوه كانت دايره 40 اورو رجعت ب 10 اورو وليو 30 اورو 39 اورو 99 رجعت ب 9 اورو 99 وداروا لي ليها موان 20 سيبليمونتير يمكن بقات بشي 7 اورو 90 بحال هكاك مبقاتش غاليه الصراحه. هاد لي كريم هادو كانوا دايرين ليهم غير النورو 99 النورو المهم شي حاجه في لو كلير. هنا اخر خديت هاد السبرديله هادي ديال البنات كانت ب 17 اورو 99 رجعت ما عقلتش المهم واش خديتها انا بموان 80 ولا موان 70 ولا ما عقلت. هادي واحد لا دودون سامبل نوار كانوا زوينين الصراحه ديال الرجال كانوا دايرين 20 اورو رجعوا ب 3 اورو وكالك فني قلت تقريبا 4 اورو. خديت هاد السبرديله مرتاحه الامير رطبه مازال صغير مازال ما كيبغيش هكا سبرديله قاصحه ما كيبغيش كيلوي رجلو باش يكون مدخله 13 اورو موان 90. هاد السويك هذا كنت خديته من كيابي موان 70 وكانوا دايرين يمكن موان 20 سيبليمونتير كيفما كتشوفوا هكا سامبل نوار من موا خديت كانوا دايرين فاش كانوا حالين دابا راه مبقاوش حيت كنت بغيت نبدل واحد جوج سيكان ولقيتهم سدوا كانوا دايرين موان 50% على السيكان ودايرين 2 ارتيكل اشتي لو 3 غراتوي. خديت هاد الساك هذا بصراحه يهز انا مع الدراري هادو كيجيوني براتيك كيهزوا ليا وما كنصلحش نبقى هزاهم هما هكا هادوك اللي كيتهزوا هكا في اليد كيجيو فنين ولكن انا مع البوسيت وهذا ما كيصلحوا لياش داكشي باش كيناخذ هادو اللي كيتعلقوا. هذا كان داير شحال 35 اورو موان 50 وكيف ما قلت لكم جوجو تاع الفابور. هذا اوسي كان 2 ارتيكل لو 3 غراتوي بحال تقول خلصت جوج وعطاوني من هاد السيت اللي غنوريكم بحال خلصت 3 بلو بري ديال واحد لحقاش كانوا دايرين جوج والثالث فابور وكلهم فيهم موان 50%. فوالا خديت هاد الساك هذا كنت غادي نبدل الصراحه هذا وهذا بصح راهم سادين نحلو ان شاء الله لكتاب ونبدلهم.
نجيب باقي واحد الصاك ما وريته لكم، شحال نجيب ونوري لكم ان شاء الله. نجيب ونوري لكم نشوفوا شنو فيه. كنت لقيت هاد السبرديله هادي، كانت عند انا منين كان صغيور كانت كتحمقني. لقيتها في 28 نسيت، خصني نجبدها له نيت باش يبدا يلبسها بانه هادي رجعت بانورو. هاد السريويل هذا ديال الوليدات رجعته هو انورو. هذا النورو. هادو اللي كنوري لكم دابا ديال النورو من اشيم. هاد التريكو هذا اشيم كان حتى هو رجع بالنورو. هادشي انا خديته ما بين الاول والوسط الصولد، كاع ما بقيت عاقل شنو خديت، خليتهم باش نوري لكم. هذا من لا كان 10 يورو موان 70 و موان 10% سيبليمونتير. هذا بحالو خديتو الامير وخديتو الادم. هذا اشيم حتى هو النورو. هذا من لاال كانوا دايرين فيهم موان 70. شحال كان هذا؟ كان بانورو 99 موان 70 و موان 10% سيبليمونتير. هذا حتى هو كان ب 5 موان 70 موان 10% سيبليمونتير. لاال هادشي دابا اللي غادي نوريكم تقريبا كله لاال. هذا من لاال تيشيرت ديال الادم كان ب 3 يورو موان 70. هذا حتى هو لاال كان ب 5 يورو موان 70. هذا الشورت هذا كان ب 5 يورو موان 70 حتى هو. خديت الامير والادم هادو كيف كانوا ب 6 يورو موان 70. شورت و تيشيرت ديالو. نسيت انا هادشي اللي خديت هاد السريويل هذا. شحال باش كان 10 يورو موان 50% و موان 10% سيبليمونتير. خديت هذا بحال لو بري ديال الاول. هاد الشورط الوجه ديالو فين هي؟ المهم حنا كنشوفو تلقاو لو ديالو. هذه اللي خديت الادم بحال ديال الامير. هذا حمق لي الامير 5 يورو موان 70 و موان 10% سيبليمونتير. هذا بحال اللي خديت الادم 3 يورو موان 70 و 10% سيبليمونتير. هذه هي ديال هاد الشورت كانوا ب 10 يورو موان 70. هذا زوين بزاف حماق عليه ادم كان ب 8 يورو موان 70. هذا حتى هو التيشيرت. هادشي كله اللي وريت لكم من الاخر ديال من لاال. وكنت خديت هاد لا شوميز هذه هي راه تكمشات ما تبانش. عاد خصني نحدد هادشي ونردو لبلاصتو. كما كتشوفوا كتجي فصلتها زوينه بزاف. هذه كانت ب 20 يورو موان 70 و موان 10% سيبليمونتير. وهكا يكون تسالى الفيديو ديالي. خديت شي ديكوراسيون، خديت شي حوايج اخرين هكا لي بوزل داك شي. هذا الادم ما صورتوش لحقاش استعملناهم بعدا. المهم لي ماغازان في هذا التالي هذا اللي حداهم لي ماغازان حالين. سيروا ضربوا دويره في هذا الاخر ديال لي سولد كيكونوا هكا دي غوميز اكثر من الاول. وبهكا يكون الفيديو ديالي تسالى. خليتكم على خير ونتمنى الفيديو ديالي يكون عجبكم وما نكونش طولت عليكم. دابا عاد بان لي شحال وانا نصور الفيديو غادي تجي طويله، سمحوا لي بس كان خصني نوري لكم لي بون بلون اللي درت باش حتى نتوما تستافدوا. اللي عندها وليدات صغار من الاحسن انها تقدا في هذا الاخر ديال لي سول. وهنا نقول لكم بسلامه، ما نزيدش نطول عليكم اكثر من هكا. كنبغيكم كاملين، الله يعاونكم.